كيف حالكم؟ معكم مي وهذا معايا زوجي سعيد. اليوم حتكلم معاكم عن الفيديو اللي وعدتكم بيه اللي هو الصيام المتقطع، ايش الدايت اللي مشيت عليه عشان انزل وزني بعد الحمل والولادة، لانه كثير ناس برضو بتعاني من الشيء هذا. فانا قلت بما انه الشيء ده نفع معايا والصراحة ونفع مع سعيد كمان فاليوم حبينا نقعد مع بعض ونتكلم معاكم عن الدايت هذا اللي احنا سويناه. صار لنا فترة عليه من يناير 6 شهور من يناير. 7 شهور ده 7 شهر. بنات انا بطول في كاميرتين فلو حسيتوا ايوه، ما انا حتى انا قاعد محول فيعني حنحاول يعني نطول في الاثنين معليش سامحوني. اول حاجة حكينا عن تجربتك مع النظام بشكل عام وبعدين حنتكلم عنه نقطة نقطة. طيب اول شيء نبدا احلى شيء بالنتائج، ايش صار معنا. اوكي حلو. اتكلم عني. اللي صار معي بدأت من 6 شهور بالضبط، كان يناير السنة اللي فاتت. كان يعني انه القرار انه خلاص السنة هذه ابغى اسوي شيء يغير طريقة اكلي وطريقة كيف تعاطيها مع الاكل وكذا. النتيجة الى الان نزلت 12 كيلو دهون. 12 كيلو دهون كلها دهون يعني العضلات ما نزل شيء منها، فكله دهون. فهذه نتيجة أنا أعتبرها ممتازة جدا بناء على إني كنت من زمان أحاول إني أنزل وزني صحية. أيوة، وما أقدر أنزل وزني وألاقي صعوبات في إني ألاقي طريقة أكل تنظم لي وزني بشكل عامة، يعني ما أضطر إنه أقعد دايتنج وأتعب في إني أسوي رجيم وما ينزل وزني بالشكل اللي يبغاه أو يرجع بسرعة بعدين يعني بعد ما أخلص الرجيم. جميل. فهذه نتيجة حلوة. أنا ما نزلت طبعا بالكمية هذه، بس في نقطة أنت ما نزلتي ليش؟ بس مولا قاطع لي إنه أنا كنت زايد عن يعني زايد عن وزني المثالي. أنا كنت بشتغل على آخر 8 كيلو أو 10 كيلو اللي هي أصعب مرحلة تعتبر. جسمك ممكن ما ينزل بسرعة، بس مع الصيام المتقطع نزلت بشكل كويس. اللي يمكن يعرفني كويس حيلاحظ إنه من جد فرق الشيء ده علي، فرق في وجهي، فرق في جسمي، يعني لأنه نزل كثير من عندي فات دهون. ومع الرياضة ومع الأكل الصحي فبنزل دهون وبزود الماسل ماس. ايوه، أو اللي العضلات، الكتلة العضلية، وده الشيء هو الصحي، هو المفروض يصير مع أي رجيم. يلا أول شيء حسأل سعيد وهو حيجاوبني. اللي ما يعرف، سعيد زوجي دكتور فهي knows everything about science، أو يعرف كويس في صيام متقطع، يفهم فيه مضبوط علميا. أوكي، فأنا حسأله وهو حيجاوب. عشان ما حد يقول لي أنت جبت الكلام ده منين؟ أوكي. أول شيء سعيد، إيش هو الصيام المتقطع؟ طيب أول شيء كمان حاجة كويس إنه السؤال هذا سألتي، لأنه الصيام المتقطع أصلاً يعني عشان نفرق من البداية ما هو دايت، ما هو رجيم، ما هو نظام أكل. صح. هو إنه كيف تنظم طريقة تعاملك مع الأكل، طريقة أكلكم بالضبط، تهذيب لنظام أكلكم بالضبط. فالإنسان أصلاً إحنا بطبيعتنا مفروض، يعني الغلط اللي دائما الناس اللي يقولوا لنا هو انه لازم تاكل كل 3 وجبات وبينهم سناكس ومش عارف مين، هذا كلام كله غلط. احنا اصلا مفروض كإنسان انك مو مفروض طول الوقت انت قاعد بتاكل شيء. لازم يكون في فترة من اليوم، فترة طويلة يكون انت ما بتاكل فيها اي شيء. كاميرا هنا. انه ما تكون تاكل فيها، فجسمك حيشتغل خلال الفترة هذه اللي انت ما تاكل فيها فانه ينظم كمية الدهون في جسمك وينظم الكتلة العضلية، بحيث انه يقلل الكتلة الدهنية ويزود الكتلة العضلية. فهذا ببساطة يعني انه لا تاخذوه كدايت. انت ما حد يعني نظام الصيام المتقطع ما حيحدد لك انت ايش تاكل، ما حيقول لك انت تاكل قديش وما تاكل قديش. هو بس انه تنظيم خلال اليوم، عدد الساعات اللي تاكل فيها وعدد الساعات اللي ما تاكل فيها. اذا انت تبغى تزود، يعني هو كذا حتنقص. انت لو انت مشيت على نظام صيام متقطع تبغى تزود المفعول، يبدا هنا انت تدخل قديش السعرات الحراريه اللي هتاخذها، نوعيه الاكل اللي هتاخذه، هل في نشويات، هل في دهون، هل في بروتين. هذا شيء ثاني مختلف. يعني اذا انت تبغى تزود مفعول الصيام المتقطع، بس ببساطه هو بس تنظيم اكلك خلال اليوم. اوكي، ايش انواعه؟ هل لي انواع ولا هو نظام واحد فقط ولا؟ لا، هو انواع ويعتبر زي التدرج فيه. يعني تبدا
اقل الانواع انه واللي هو تقدر تخليه تستمر عليه يعني لمده طويله. اسهل شيء. ايوه اسهل شيء اللي هو 8-16. انا لاحظت انه 8-16 يحافظ على الوزن. أيوة. ما يخليني ازيد أيوة. كثير او ما يخليني انزل وزني. يعني لو تبغوا تحافظوا على وزنكم انكم تصوموا 16 ساعه وتاكلوا خلال 8 ساعات في اليوم، مره ممتاز. ايوه. وبعد كده وخلال ال8 ساعات هذه برضو انت ما حتاكل طول الوقت، انت لازم تاكل بس 3 وجبات. يعني حسب انت تحدد ال3 وجبات من انت تبدا بدون سناكس. فهذا النظام بالضبط، ما في شيء بينهم. 3 وجبات هذه هي. حسيت انه انت خلاص اوكي تعودت على النظام هذا وارتحت عليه، تقدر تزود شويه العيار وتصير تصوم 20 ساعه وتاكل 4 ساعات في اليوم. ال4 ساعات هذه حتاكل فيها وجبتين، وجبه في بدايه ال4 ساعات ووجبه في نهايه ال4 ساعات، ما في بينهم سناكس. زودت وصرت جدا قوي وتقدري تكملي يعني لفتره اطول من كده. ممكن تسوي حاجه اسمها الاوماد اللي هي 1 meal a day. هذه عباره عن وجبه واحده في اليوم وتصومي بقيه اليوم كله. وممكن يبداوا بالتدريج، يعني ممكن يبداوا ب8-16 ساعه وبعدين كل يوم تنقصوا ساعه، تزودوا ساعه في الصيام وتنقصوا ساعه في فتره اكلكم الين توصلوا لل20 ساعة، لأنه صعب تبدأ 20 ساعة لو أنت ما أنت متعودة على النظام، لأنه ممكن يخلي مودك شوية مجنون. في البداية صح، الصراحة. في البداية لأنه أنت بتحرم جسمك من الأكل، ففي حاجة يصير اسمها الكيتوجينيك فلو اللي هو زي كأنه أنت بالضبط تحس بصداع، تحس بعدم راحة نفسيا، تحس إنه أنت متنشن على طول. فهذا في البداية، بس مجرد في ضيفة معنا معلش، مجرد انه خلاص تتعود على الصيام ويبدأ جسمك يستغل كمية الدهون اللي عندك، خلاص تصير انت بالعكس انه ما تشتهي الاكل او ما تشتهي خصوصا السكريات بشكل عام. باختصار احنا حنتكلم قلنا في فيديو ثاني ممكن على التفاصيل العلمية، بس ممكن اقول بس شيء واحد يعني مبدئيا للي انترستد او يعني اللي متحمسة للموضوع وتبغى تشوف تفاصيل. هو الصيام المتقطع يلعب على هرمونين، هرمون النمو او الجروث هرمون والانسولين، اللي هو عارفين الانسولين مع السكر وكده. هو يحفز او ينشط هرمون النمو، اللي هو هرمون النمو يكسر الدهون ويساعد في تنظيم السكر في الجسم، ويخفض الانسولين اللي هو الانسولين يساهم في تراكم الدهون لو زاد عن المعدل الطبيعي. فالصيام المتقطع هذا الشيء اللي بيسويه باختصار، انه يرفع هرمون النمو ويقلل هرمون الانسولين، فبالتالي يكسر الدهون ويقلل تخزين الدهون في الجسم، وبالتالي كمان هرمون النمو يكبر الكتلة العضلية واللي يزيد بالتالي حرق الدهون زيادة لما تكبر الكتلة العضلية. فهذا باختصار، بس علميا باختصار، وبعد كذا نتكلم تفاصيل. اللي يمشي على النظام هذا ويبغى ينحف لازم ينتبه لأكله. فهذا شيء بلس الثاني الرياضة، انه لازم من الرياضة، لازم الحركة، لازم ورك اوت معينة او مشي. فاللي بينحف عليه زيادة، يعني بينحف بسرعة بيشوف نتيجة، لازم يجمع الحاجات دي كلها مع بعض، الصيام متقطع مع الأكل الصحي مع الرياضة. هذه ممكن نتكلم في كل واحدة فيها كمان حتى في فيديو. اللي نتكلم عنه ممكن فوائده، احنا تكلمنا دحين عن الوزن، بس غير كذا فوائده للجسم، في فوائد ثانية كثيرة للصيام المتقطع. أهم فائدة ممكن ليه إنه يسوي حاجة اسمها، خصوصا للبنات للجلد، يسوي حاجة اسمها الأوتوفاجي. إيش فكرتها باختصار؟ إنه الخلايا في الجسم بتعجز، ولما ما بتعطيها فرصة إن الجسم يتخلص من الخلايا القديمة بينعكس عليك، على شكلك، على شكل الجلد. فالصيام المتقطع لأن الجسم ما بيلاقي سعرات حرارية يستغلها، فبغير إنه بيروح للدهون بيروح للأعضاء الثانية وبياكل الخلايا اللي هي القديمة أو الأجزاء اللي في الخلايا القديمة اللي هي تأثرت مع مرور الوقت، فبالتالي يضطر إنه يبني خلايا جديدة، وبالتالي ينعكس على شكلك، على الجلد، على شكل الجسم، فبيغير شكل الجسم تماما. يعني ما هو بس إنه نقص الوزن، حتى لتغيير شكل الجسم، البشرة كمان وللبشرة. هذا باختصار فكرة الدايت حقنا اللي هو الصيام المتقطع، أو بالإنجليش اسمه intermittent fasting. هنتكلم في فيديوهات تانية عن الرياضة أكتر، عن النظريات العلمية في الموضوع ده أكتر، عن إيش ممكن تاكلوا وانتوا صايمين، يعني إيش الأكل المسموح لكم وقت الصيام، إيش الوجبة اللي تبدأوا بيها أول وجبة تاكلوها لما تكسروا الصيام بالضبط. وأهم من كده كمان متى تبدأوا أول وجبة. نعطي كده بس كده يعني إيش تيزر للجاي، مو لازم تاكلوا فطور،
مو لازم تفطروا، مش لازم فطار. تقدر تعيشوا عادي يعني من غير فطور وتفطروا أول وجبة متأخر. وبعد فترة أصلا أنتوا حتتعودوا على النظام ده، وحيكون يعني إحنا تعودنا عليه خلاص. يعني أنا توتالي متعودة عليه، وأصلا أحس باستغراب لما أصلا ناكل كثير. أيوه صار ما نحس كذا أصلا لا خلاص أكلنا كتير كفاية. يعني في تهذيب صار في أكلنا، صار منظم أكتر، صار يس good. وأنا مبسوطة إنه إحنا الآن مستمرين عليه. أيوه. proud صراحة I'm proud of him لأنه نزل بشكل فظيع، يعني فظيع من جد. مرة جاية أوريكم. برافو عليه. برافو عليه. كذا نكون خلصنا معكم الفيديو. تكلمنا باختصار عن الموضوع، حنتكلم عنه أكثر في فيديوهات ثانية. لا تنسوا إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا له لايك، وكمان تعملوا شير للفيديو عشان لو حابين غيركم يستفيد. كمان لا تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة عشان يوصلكم كل شيء جديد، واضغطوا على زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو تطلع لكم نوتيفيكيشن انه في فيديو جديد. اشوفكم في فيديوهات ثانية. باي. نشوف